بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنة إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. هذه الآيات من أحكام القتال، يبين الله تبارك وتعالى فيها أن من اعتدى من المشركين في الشهر الحرام فإنه للمسلمين أن يقاتلوه في الشهر الحرام. أما الشهر الحرام فهم 4 أشهر حرم الله تبارك وتعالى فيها القتال، وهم 3 أشهر متوالية: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم وشهر رجب، الشهر السابع في عداد السنة. هذه الأشهر حرم الله تبارك وتعالى فيها على المسلمين أن يبدأوا القتال فيها، كما في قول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. كان العرب يعظمون هذه الأشهر في الجاهلية قبل الإسلام، ويعظمون الحرب فيها، وكان هذا من رحمة الله تبارك وتعالى يعني على العرب، أن هداهم إلى التزام هذا الأمر، وكان هذا تابعا لتعظيمهم للبيت وللحج. فإن هذه الأشهر ال3 ذو القعدة وذو الحجة والمحرم هي أشهر لا بد منها للحج: شهر قبل ذي الحجة اللي هو ذو القعدة، وشهر بعد ذي الحجة. هذا الشهر يأتي فيه من يريد الحج، ثم الشهر الآخر حتى يصل إلى مكانه. فكانت تأمن الجزيرة في هذه الأشهر ال3 أشهر الحج، وتأمن كذلك في شهر رجب، وكان هذا من شهور العمرة، يعني يجعلونه شهر عمرة لزيارة البيت. والعرب الذين كانوا يعني قد اتخذوا الغزو والنهب مسلكا للكسب، ويرونه أنه من أشرف مكاسبهم، يعني من أشرف المكاسب عندهم الكسب عن طريق يعني غزو الآخرين وأخذ ما بأيديهم. لكنهم كانوا إذا جاءت الأشهر الحرم كل وضع سيفه في غمده وركز رمحه، وبدأ الناس يسافرون ويخرجون يعني في الجزيرة في كل مكان، الكل آمن، والعرب كلها تعظم هذه الأشهر تعظيما كبيرا، ولا ينتهكون حرمتها بأن يقتل يعني بعضهم بعضا أو يحصل فيها سلب، وكان هذا كبير عندهم. يعني ما كان من اعتدى بالقتل في هذه الأشهر يعني يعتبر هذا من الأمور العظيمة، ينبذ، يقاطع، كله شأن عظيم، يرون أن هذا من الآثام الكبرى التي يمكن أن تقع. لما جاء الإسلام أقر هذه الأشهر،
أقر حرمة هذه الأشهر، ولكن الله تبارك وتعالى بين المسلمين أن المشركين إذا انتهكوا حرمة الشهر الحرام فليقاتلهم يعني المسلمون كذلك في الشهر الحرام. قال جل وعلا: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. الحرمات قصاص يعني من انتهك لكم حرمة فكذلك يجب أن تقتصوا منه وتعاقبوه لانتهاك هذه الحرمة، وهذا من باب يعني المعاملة بالمثل. فكما أباح الله تبارك وتعالى للمسلمين أن يقاتلوا مشركين في المسجد الحرام إذا قاتلوهم فيه، فكذلك هنا أباح لهم سبحانه وتعالى أن يقاتلوا مشركين في الشهر الحرام إذا انتهكوا حرمته. فقد قال تبارك وتعالى: ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا أي عن القتال في المسجد الحرام فإن الله غفور رحيم. ثم قال جل وعلا: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة، يعني حتى لا يفتن مسلم عن دينه في الأرض، فإن قيامهم بفتنة المؤمن المستضعف وتعذيبه حتى يرجع عن دينه هذا أمر عظيم جدا. فقال الله: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة، يعني حتى لا يفتن مسلم يعني عن دينه في الأرض كلها، ويكون الدين لله، يكون خضوع الجميع لله. فإن انتهوا يعني عن فتنة المسلمين وقتالهم فلا عدوان إلا على الظالمين، يعني لا تعتدوا ولا تقاتلوا إلا أهل الظلم منهم وأهل العدوان. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، والقصاص يعني أن يؤخذ من هذا المعتدي بقدر جنايته، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله، خافوا الله تبارك وتعالى وراقبوه. وذلك أن من يعتدى عليه ويباح له رد العدوان إن لم يتق الله تبارك وتعالى ربما جاوز الحد وانتقم لنفسه، فهنا أمروا بتقوى الله تبارك وتعالى ومخافته سبحانه وتعالى في كل وقت. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. اعلموا ليكن هذا في قلوبكم، وعلم اللي هو العلم الذي يستحضر ويدفع إلى العمل أن الله سبحانه وتعالى مع المتقين، أي بنصره وتأييده وتوفيقه. فإذا اتقيتم الله تبارك وتعالى كان الله معكم، وبالتالي أبطل يعني كيد أعدائكم ونصركم عليه. أما إذا كانوا مفهوم هذا أنهم إن كانوا من أهل الخيانة ومن أهل العدوان ومن أهل التجاوز فإن الله تبارك وتعالى يتخلى عنه. ثم قال جل وعلا: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. أنفقوا في سبيل الله، المقصود بالإنفاق في سبيل الله أن يصرف ويدفع المال في سبيل إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى في الأرض بالجهاد. هذا يستوي فيه يعني إعداد العدة، شراء السلاح، شراء الخيل، شراء الركاب، تزويد المجاهدين بالمال، ضمان أهلهم وأولادهم وقت الجهاد، كل هذا داخل في النفقة في سبيل الله. وأنفقوا في سبيل الله. والجهاد روحه المال، يعني لا يقوم جهاد إلا بالمال، فالجهاد بالنفس وبالمال. المال هو روح الجهاد، لأنه بغير المال لا يقوم مجاهد، لا يوفر له سلاحه، عتاده، مركوبه، لا يستطيع أن يواصل يعني الجهاد. فقال الله تبارك وتعالى: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، ألقى بيديه إلى التهلكة، إما أنه بترك الأسباب التي تدفع الهلاك عن نفسه، وإما بركوب الأسباب الخطرة التي توصله إلى الهلاك، فهذا كل قد ألقى بنفسه إلى التهلكة. فمن إذا ترك المسلمون الجهاد
وقعدوا عنه وتركوا الإنفاق في سبيل الله، فإنهم تركوا الأسباب التي تؤدي في النهاية إلى أن يهلكوا، وهي أن يضعفوا، يطمع فيهم عدوهم، يركبهم هذا العدو، وإذا ركبهم عدوهم هلكوا. فالهلاك في ترك الإنفاق في سبيل الله وترك الجهاد. والآية طبعا عامة، فإنه ممكن أن يلقي بنفسه للهلاك على هذا النحو، أو يلقي بنفسه للهلاك إذا ركب وفعل ما يؤدي به إلى الهلاك، كمركب خطر، عمل خطر، نام على حافة خطرة لا يأمن عند النوم أن يغفو وينقلب فيذهب. كل من ركب مركبا خطرا ممكن أن يفضي به إلى الهلاك، هذا ألقى بنفسه إلى التهلكة على هذا النحو. لا يدخل في هذا الأمر من يقاتل العدو وإن غلب على ظنه أن يهلك، فإن هذا ليس من الإلقاء بالنفس على التهلكة. ولما رأى أبو أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه، وكان من الجيش في عهد عثمان الذين حاصروا القسطنطينية، ثم خرج رجل من صف المسلمين ودخل في صف الروم. وهذا الخروج معناه أن الحرب القديمة حرب مواجهة، وحرب تقوم على القوة البدنية وعلى السلاح الذي بيد الإنسان، ليس سلاحا مقذوفا. السلاح مقذوف يكون بالسهام وبالمنجنيق، لكن عامة الحرب بالسلاح الذي يكون بيد المقاتل، السيف والرمح. واختراق صف العدو هو أن يخرج بفرسه أو راجلا ويدخل يحارب في صف العدو، ثم بعد ذلك ممكن إذا كان بقوة خارقة يستطيع أن يخترق هذا الصف ثم يعود إلى صف المسلمين. وإذا كان رجلا ضعيفا فإنه ينشب في سيوف القوم وفي رماحهم، لأن واحد إذا دخل في 1000 أو 2000 فإنه ينتهي، إذا أحاطوا به من كل جانب قتلوا. فهذا الذي خرج من جيش المسلمين ودخل في صف العدو لا شك أنه مقتول. فقال الناس لما قالوا سبحان الله ألقى بنفسه إلى التهلكة، وذلك أنه هجم وحده دون هجوم عام، جيش يقابل جيش، وإنما هذا خرج وحده. فقال أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية وتفسرونها على غير وجهها، ثم قال هذه الآية نزلت فينا معشر أنصار، إننا بعد أن فتحت مكة وعز الإسلام وكثر تابعوه قلنا في أنفسنا لو جلسنا في أرضنا وأصلحنا بساتيننا ودورنا فإن الله قد وفينا ما علينا. وذلك أن الأنصار قد بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم على النصرة، وهذه في بيعة العقبة الثانية، أنه كانت فحوى هذه البيعة أنه إن أتاهم النبي سالما ووصلهم في المدينة قاموا معه ونصروه من الكل، من الأحمر والأبيض، من كل الناس، وأنهم يحموه مما كذلك كما يحموا أنفسهم وذراريهم. أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم سالما في هجرته مع الصديق رضي الله تعالى عنه، وقام الأنصار بسيوفهم حول النبي صلى الله عليه وسلم، حاربوا معه في بدر، حاربوا معه في أحد، حاربوا معه في الخندق، حاربوا معه حروبه حتى دخل النبي مكة منتصرا. وكان من الأنصار في جيش النبي الذي هو 10,000 معظمهم من الأنصار. لما فتحت مكة خلاص وضعت الحرب، دخل العرب كلهم في الجزيرة في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. عز الإسلام، أصبح النبي صلى الله عليه وسلم يهدد ليس ملوك العرب بل كسرى وقيصر، يرسل لكسرى فيقول له أسلم تسلم، ويرسل لقيصر يقول له أسلم تسلم، فيهدده بالحرب وأنه سيأتيه
والجزيرة كلها أمنت. يقول أبو يعني معنى حديث أبي أيوب إنه لما انتصر الإسلام، لما فتحت مكة وانتصر الإسلام وعز وكثر تابعوه، قلنا خلاص احنا وفينا يعني عهدنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، عهدنا مع الله قد أوفيناه، لا نجلس في دورنا وفي بساتيننا نصلح يعني بساتينهم، لأنهم تركوا أرضهم، تركوا يعني عمارة بيوتهم، تركوا هذه الدنيا وانشغلوا هذه المدة كلها بالحرب. فإن النبي لم يمكث في المدينة شهرين متتابعين منذ أن أتاها صلوات الله وسلم، ما مكث شهرين متصلة، وإنما كان كله خارج في جيش أو في سرية أو في غزو أو في عمرة صلى الله عليه وسلم. وحتى عمرته الأولى عمرة حرب، خرج في الحديبية وحصر وأخذت، وبيعة الرضوان كانت يعني في هذه السفرة، وهي سفرة كانت للعمرة، ولكن قريش صدته وقالوا والله لا يدخلها علينا محمد عنوة أبدا، ما يدخلها بالقوة، وصدوه. فالشاهد أن الأنصار انشغلوا طيلة هذه المدة كلها 8 سنوات من هجرة النبي إلى فتح مكة كلها في الجهاد. فقالوا نجلس، ولما قالوا هذه المقالة أنزل الله تبارك وتعالى هذا القول: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. يعني قعودكم عن الغزو و يعني كف يدكم عن الإنفاق في سبيل الله وترك هذا الأمر. بعد ذلك يقول: فليتولى يعني أمر الجهاد غيرنا. هذا إلقاء باليد إلى الهلاك. أولا أن هذا سيؤدي إلى ضعف الإسلام، ضعف المسلمين، ثم ركوب العدو، هذه واحد. كذلك هو هلاك لأنه ترك الجهاد، وهذا أمر مفروض فرضه الله تبارك وتعالى، فترك الفريضة بعد السعي فيها هو كذلك يؤدي إلى الهلاك في الآخرة، وذلك يعني بالذنوب والمعاصي. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. أحسنوا، الإحسان هو يعني أداء العمل على أحسن وجوهه، ومن الإحسان الاستمرار فيما عاهدتم الله تبارك وتعالى حتى تموتوا على ذلك. وكذلك من الإحسان القيام بالجهاد، لأن الجهاد هو أعظم يعني فرائض الدين، فهو ذروة سنام الإسلام. إن الله يحب المحسنين. إذن الدخول في صف العدو، وإن غلب على ظن الإنسان أنه يقتل، بل لو حتى أيقن أنه يقتل، فهذا ليس إلقاء يعني باليد إلى التهلكة، بل هذا ممن يشري نفسه لله. وسيأتي: ومن الناس من يشري نفسه لله والله رؤوف بالعباد. يبيع نفسه لله سبحانه وتعالى. فدخوله في صف العدو كسر لقلبه، تشتيت لجمعه، إثارة للرعب فيه. وقد كان الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه يفعل هذا ويعود، وليس مرة واحدة في الغزوة الواحدة، احنا فعل 5 مرات. فقد فعل يعني بجيش الروم 5 مرات يخترق صفهم ثم يعود، 5 صفوف متوالية، كأنه مقذوف، يعني كأنه قذيفة تدخل في صف العدو، يحارب من أمامه، من على يمينه، من على يساره، من خلفه، ثم يخترق الصف، ثم بعد أن يخترقه كله يعود مرة ثانية يعني بفرسه إلى صف المسلمين. وهذا نادر يعني في الرجال أن يكون رجل بهذه القوة وبهذه الشجاعة وبهذه المراس والمران في الحرب. على كل حال، إذا غلب على ظن المقاتل أنه يقتل ودخل في صف العدو يحاربه، فلا شك أنه لا ينبغي حمل الآية على هذا المعنى، وإنما تحمل يعني المعنى هذا كما ذكرنا، إما بالقعود عن أمر يفضي إلى الهلاك، كمن تأكد لديه
يعني كان مريضا وتأكد لديه أنه إن قام بهذا السبب دفع عن نفسه المرض المفضي إلى الهلاك، كمن قطع منه مثلا عرق، لو أنه أهمله وتركه ينزف فإنه يموت، فهذا ألقى بنفسه إلى التهلك. أو ركب مركبا من الديت، معلوم أنه من سار في هذا الخط أو سار في هذا الأمر أفضى بنفسه إلى الهلاك، فهذا قد ألقى بنفسه إلى التهلكة ويعتبر كقاتل النفس. كما جاء أن أحد الصحابة قال له يعني ابنه لقد أكلت البارحة حتى بشمت، فقال له لو مت لما صليت عليك. ومعنى أكلت حتى بشمت يعني أكل أكلا كثيرا حتى يعني صابه البشم، والبشم هو عفونة تكون في البطن من كثرة الطعام. فقال له لو مت يعني بهذه الحالة لما صليت عليك، من باب أنه يكون قد تسبب في قتل نفسه بعمد. فكل من ركب سببا من الأسباب التي يمكن أن تفضي إلى الهلاك وهو مريد لهذا، ممكن يكون هذا يعني يدخل في باب يعني قاتل النفس. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. على كل حال عرفنا سبب نزول الآية، وإن كان هذا النص عام لا يجوز للمسلم أن يلقي بنفسه إلى التهلكة بالمعنى يعني الذي ذكرناه، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. بعد هذا شرع الله تبارك وتعالى في بيان فريضة الحج على عباده، فقال سبحانه وتعالى وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. قول الله تبارك وتعالى وأتموا الحج والعمرة لله أمر منه سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين أن يتموا الحج والعمرة له سبحانه وتعالى. وفهم من معنى قول الله وأتموا أنه يجب على من دخل في الحج والعمرة أن يستمر فيهما حتى ينهيهما، ولذلك قال أهل العلم بأنه يجب إتمام الحج سواء كان حج والعمرة، سواء كان حج فريضة أو عمرة فريضة أو حج نافلة، يجب إتمامه. بل حتى لو فسد الحج بارتكاب محظور عظيم من محظورات الإحرام كالجماع مثلا، فإنه به يفسد الحج، وهو كذلك يجب أن يستمر فيه يتمه وإن كان قد فسد، ثم بعد ذلك عليه أن يعيد هذا الحج من قبل. وأتموا الحج والعمرة لله. أما الحج فهو الحج في اللغة هو القصد المتكرر لمكان بقصد تعظيم هذا المكان. والحج في شرعا هو قصد مكة والمشاعر الحرام بقصد عبادة الله تبارك وتعالى، أداء مناسك معينة في أوقات معينة، فهي فريضة، هو ركن من أركان الإسلام، الركن الخامس من أركان الإسلام، وهو في مكان محدود وهو في المسجد الحرام والمشاعر المحرمة بقصد أداء عبادة مخصوصة بهيئات مخصوصة في أوقات مخصوصة. والعمرة هي الزيارة، والمقصود زيارة بيت الله تبارك وتعالى وأداء كذلك أعمال مخصوصة. هذه الأعمال تسمى أعمال العمرة، منها الإحرام من الميقات
طواف وسعي وحلق أو تقصير. يفهم من قول الله وأتم الحج والعمرة لله أن كليهما نسك وأن كليهما فرض، فالحج فرض والعمرة فرض. وقد بينت السنة أن الحج فرض مرة واحدة في العمر، كما جاء في حديث سراقة بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي لما قال أيها الناس إن الله قد كتب عليكم الحج فحجوا، وكان هذا بعد أن فرغ النبي من السعي ووقف على المروة وقال أيها الناس إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. فقال سراقة يا رسول الله في كل عام يا رسول الله؟ فسكت النبي ثم أعاد مرة ثانية وثالثة أفي كل عام يا رسول الله؟ فقال النبي لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم، ذروني ما تركتكم، إنما أهلك من كان قبلكم بكثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. فالحج المفروض هو مرة واحدة في العمر على المسلم الذي بلغ مبلغ التكليف أن يحج مرة واحدة في العمر، وذلك لمن ملك الزاد والراحلة اللي هي نفقات الحج. والعمرة كذلك هي فرض مرة واحدة في العمر. وأما تكرير والحج فلا حد له، فلو حج إنسان كل عام في عمره فإن هذا فضل عظيم. فنافلة الحج نافلة مفتوحة، وفي فضلها في فضل المتابعة في الحج والعمرة أحاديث كثيرة، ويكفي أن النبي يقول من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وقول الله تبارك وتعالى وأتم الحج والعمرة لله يفهم منه إخلاص العمل، وأن يكون هذا لله تبارك وتعالى، ولا يكون له مقصد آخر إلا أن يؤدي هذا العمل لله سبحانه وتعالى، فيخلص في عمله لله جل وعلا. وسيأتي أنه يجوز أن يحج ويعمل عمل من أعمال الدنيا يكتسب منه، كأن يكري نفسه في خدمة، كأن يبيع ويشتري، فهذا قد أباحه الله تبارك وتعالى، كما سيأتي في قول الله تبارك وتعالى ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، وأنتم في أثناء الحج فضلا من ربكم بالتجارة أو بالعمل أو بالكراء، يكري نفسه أو يكري دابته أو يدخل طبعا فيها سيارته، لا بأس بهذا، مع نيته أنه يحج لله أو يعتمر لله. ثم قال جل وعلا فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. أحصرتم منعتم، الحصر هو المنع، إن منعتم عن إتمام الحج والعمرة، ويكون هذا الحصر إما بعدو يمنع الإنسان من الإتمام، أو بمرض يقعده ويمنعه أن يتم حجه أو عمرته. هذه من صور الحصر. وقد حصر النبي صلى الله عليه وسلم، منع لما في السنة السادسة ذهب هو و1400 من أصحابه صلى الله عليه وسلم إلى مكة معتمرين، ولما وصلوا إلى الحديبية قامت قريش وجمعت قواها وقالت والله لا يدخلها محمد علينا عنوة أبدا، بالقوة ما يدخلها، وتم أمور عظيمة ومفاوضات طويلة، وانتهت بعد ذلك بتوقيع الصلح الذي عرف بصلح الحديبية. وكان منه أن قريش قالت ترجعون، هذه السنة لا نسمح لكم بدخول مكة، ثم تعودون من العام القادم في مثل هذا الوقت ونسمح لكم بدخول مكة لمدة 3 أيام تتمون فيها عمرتكم وترجعون.
فالحصر هو المنع، وسيأتي لهذا الأمر مزيد تفصيل إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.